اول لاعب معانا ماشي، محمد الشناوي، تديله كام يا موها في الماتش ده؟ اديله 3. اديله 6. اديله 5. انا اديله 3. محمد حمدي 4. اديله 5 بس هو ماشي. 5. ممكن 4. 3. ياسر ابراهيم 8. اديله 8 برضه. 8 برضه قشطة. 7. رامي ربيعة 5. لا اديله 7. ممكن 7. 5. محمد هاني 2. اديله 4. 5. 3. مروان عطية ياخد 8. اديله 8. 9. انا هديله 7 عشان الجون. حمدي فتحي ياخد 4. 6. 5. هديله 5. ابراهيم عادل ياخد 3. 3. انا هديله 1. تريزيجي 0. اديله 4. 4. 2. عمر مرموش للاسف اديله 6. 5. 6. انا اديله 1. محمد صلاح خلينا في 6. 6 برضه. 6. 2. احمد فتوح 7. 5. اديله 6. 5. امام عاشور 2. 3. 4. اديله 3. زيزو 5. 0. 2. اديله 1. حسام حسن 2. 1. 2 بس. انا هديله 0. لو عايز تكمل بقية الستريم تقدر تتابعه من على اللينك اللي تحت او لو عايز تتفرج على تحليلات اكتر لماتشات من افريقيا او منتخب مصر بالتحديد تقدر تشترك في قناتي وتدوس على جرس التنبيهات عشان يوصلك كل تحليل بعد كل ماتش ان شاء الله.